خوتي خواتاتي اليوم جبت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم جبنا لكم واحد الوصفة راه زوينة وزوينة بزاف بجوج المكونات موجودين عندكم في اي دار موجودين في هاد جوج مكونات: الحامض والزعتر. الحامض السيترول اللي هو هذا، 3 الحامضات اللي كنحتاجو، ومعايا القضية الزعتر، موجودين في كل دار. وهاد الوصفة هادي راه مهمة ومهمة بزاف، بالأخص في هاد الوقت هادي الخوت. راه كاين المرض موجود، راه هادي راه وقاية. راه ما يدورش بك المرض، راه كاع الأمراض ديال الجهاز التنفسي، الصدر، البلعم، القرجوطة، كتنقي الصدر من السموم. وبالأخص الناس المدخنين راه مهمة ليهم بزاف بزاف هاد الوصفة هادي. انا شخصيا الخوت انا كندير ديما هاد الوصفه هادي، راه ما كتخطانيش. انا ما نكذبش عليكم، انا راه مدخن وتنكمي، ولكن هذه هي اللي كتنفعني وكتنقي لي الصدر من السموم ديال النيكوتين ديال الكارو. كتحيدوا هاد الوصفه هادي، راه وصفه عجيبه عجيبه بزاف، ما خصكمش تستغناو عليها. راه مهمه بزاف، بالاخص في هاد الوقت راه خصها تكون وقايه. ما يدورش بك البرد، ما يدورش بك السعال، بزاف د الحوايج، الفيروسات، كاع الفيروسات الواعرين اللي على بالك نتايا وخايف منهم، راه هاد جوج مكونات راه ما يدوروش بك. وكاين حاجه وحده تزيدها عليهم الا بغيتي تداوي الدواز كامل وصحيح، كتزيد عليهم خل التفاح. هاد جوج حوايج وكتزيد عليهم خل التفاح. ولكن هاد جوج حوايج بوحدهم راه مزيانين، مهمين للذات بزاف وضروري. اما الا زدتي عليهم الخل راه كتولي دواء كورونا. دواء ديال كورونا ما تدورش بك نهائيا. سمعوا الله يرحم الوالدين، هاد الدواء هذا راه مهم بزاف، وراه بزاف ديال الناس اللي جربوا هاد الدواء هذا ونفع عليهم بزاف. فرنسا، في الطاليان راه داروا بزاف، راه الشابة كبار هما اللي اكتشفوا هاد الدواء هذا، ماشي انا غير تجربة. انا اللي كنت كندير هو الحامض والزعتر، كنقي بهم صدري. ديما كندير هاد الطريقة هادي، كتنقي لي الصدر، ما كيبقاش يدور النيكوتين في الصدر ديالي. الحمد لله كنلقى فيها راحتي. ولكن دابا تزادت عليها حاجة أخرى على حساب كورونا. أنا ملي سمعت هاد الخبر هذا فرحت بزاف. علاش؟ لأني مجرب هاد الحامض والزعتر، مجربهم بزاف. دابا بغيت نشاركهم معكم، والله يرحم الوالدين بارطاجيو الناس اخرين يعرفوا راه مهم، خصهم يديروا هاد الوصفه هادي ضروريه. الطريقه راه ساهله، راه ما كاين حتى شي حاجه. 3 الحامضات ومعايا القى ديال الزعتر. عندنا 3 الحامضات، انا نوريكم الطريقه بالزربه. 3 الحامضات كيتعصروا، ساهله الطريقه واقتصاديه، ما غتخسر فيها والو. 3 الحامضات بجوج دراهم ولا 30 ريال، معايا القى ديال الزعتر ما كتوصلش حتى 10 دريال. وراه مهمه للذات بزاف. وإلا بغيتي تهنى وتحيد الشك من كورونا، زيد عليهم الخل التفاح. حتى دير هادو تشربهم، ومن بعد دير معلقه ديال الخل ديال التفاح، ديرها في الماء سخون، تحرك وتشربها. معلقه ديال خل التفاح تزيدهم على هاد الوصفه هادي، ما تدورش بك. اللي على بالك راه ما تدورش بك. راه دواء فعال الخوت، وفعال بزاف، وبغيت الناس كلهم دير هاد الدواء هذا. والله يرحم الوالدين بارطاجيو مع ناس اخرين اللي عندهم شي احباب، شي عائله في الواتساب، هادي بارطاجيو الناس يشوفوا يستافدوا. الا ما استافدتيش حتى يستافدوا وحدين اخرين. راه مهم الدواء هذا، خص الناس كلشي يديروه. راه طريقه ساهله وبسيطه، راه ما كاينش شي حاجه كثيره اللي غادي طريقه راه بسيطه وسهله، والو ما غادي تخسر والو. تعصر هاد الحامضات 3. عصرنا دابا 2 حامضات، غنزيدو الثالثة. غسلتهم بعدا هو الأول، عاد عصرناهم. يعطيونا واحد نص كاس ديال العصير. هاد الوصفة الخوت راه مهمة ومهمة بزاف. الله يرحم الوالدين، رانا كنوصي الناس يوصلوها لناس اخرين. اللي وصلوا هاد الفيديو يبارطاجي مع ناس اخرين. راه مهم هاد الفيديو هذا بزاف. انا راه بغيت غير لاجر لله في سبيل الله. هادشي اللي بغيت منكم، ما غنبيع ما غنشري معاكم. ها هو راه مهم هاد الوصفه بزاف. رانا قلت لكم هاد الخل وهاد الحامض والزعتر
راه من بكري كنديرهم وكنعرفهم انا قدام من بكري. الناس الاولين جدادنا كانوا تيديروهم باش تينقيو الصدر، تينقيوه من السموم ديال الكارو ديال التدخين وديال كاع السموم اللي في الصدر كتحيد، الفيروسات كلها كتحيد، الرواح، البرد، الكحبه، كل شيء، كاع الحاجه اللي متعلقه بالجهاز التنفسي راه مزيان لهاد الحامض. الحامض الخوت راه كيحيد السموم من الذات. هانتوما الطريقه راه بسيطه، راه ما كاينش شي حاجه اللي هي مهمه بزاف اللي غادي المهم الحامض هو هذا. معلقه ديال الزعتر. هانتوما انا باش ما نضيعش الوقت انا راه صايبتها وجدتها لكم. كنديرو معلقه ديال الزعتر، ها هي معلقه ديال الزعتر. كنديروها في كاس الماء. انا راه ديجا قبل داير باش يطلق واحد شويه على حساب الوقت باش ما نضيعوش لكم الوقت بزاف، باش نربحوا الوقت شويه. راه الماء درتو كبير، درت فيه واحد شويه، دابا غير زدنا واحد شويه على حساب باش يطلق معاه شويه مزيان. دابا راه بدا يبرد الماء، بدا كيتبدل اللون ديالو. كتعطيه ربع ساعه ولا ثلث ساعه حتى كيبرد الماء، كيطلق واحد شويه صافي. كنديرو الصفايه، كنصفيو كنزيدو داك الماء ديال الزعتر مع الكاس ديال الحامض. هذه هي الوصفه الخوت. هذا راه الوصفه هذا راه سحريه وسحريه بزاف. الله يرحم الوالدين، بغيتكم تبارطاجيو مع الناس باش يعرفوا هاد الوصفه. هادي راه زوينه وزوينه حتى الشربه ديالها راه زوينه بزاف. راه ملي كيتزاد مع هاد الماء والزعتر راه كيهرس داك الجهد ديال الحامض. راه مهمه الخوت هاد الوصفه هادي. انا بغيت الناس كلهم يديروها. الله يرحم الوالدين. كاس في الصباح وكاس في العشيه. غلب على النفس ديالك وشربو غير شويه الحموضيه اللي كتحس بها في فمك، ما هي راه كدوز حلوه وزوينه. راه ما حاره ما كضر ما كدير والو. الحامض معروف والزعتر معروف، هاد جوج حوايج راه معروفين في العالم كامل. معروفين. الحامض راه معروف في العالم كامل، كيطهر الذات من السموم. الزعتر كذلك كي الجهاز التنفسي مزيان بزاف. انتما هاد الجغمه اللي شربت انا والله اخوتي الا كنحس بصدري سخن دابا. الصدر ديالي كنحس بيه سخن هاد الجغيمه اللي شربت. ولكن انا هاد الكاس راه غادي نشربو كامل. ما نكذبش عليكم، الحمد لله. المهم الخوت تغلب على راسك وتشرب هاد الكاس، تشربو كامل، كاس في الصباح وكاس في العشيه. راه مهم ومهم بزاف وضروري، وبغيتكم تبارطاجيو مع ناس اخرين. راه هاد الدواء راه رخيص عباد الله، راه ما غتخسروا فيه والو. راه الشافي هو الله سبحانه، ولكن ديروا السبب، ديروا السبب والكمال على الله. راه كاين المرض، راه المرض موجود، راه منتشر في كاع القناة. راه فين ما مشيتي كاين المرض، فين ما غرتي. الله يرحم الوالدين. انا راه نداء بغيت نوصلو ليكم. انا وصلني هذا الميساج، وصلني من عند عشاب كبير، واحد العشاب الله يذكره بخير، واخا هو مباغيش يذكر سميتو، ولكن الله يجازيه بخير. هادشي اللي غنقولو ليه، هو اللي عطاني هاد الوصفه هادي. الله يرحم الوالدين. بغيتكم حتى نتوما توصلوها لناس اخرين. بغيت الناس كاع تعرف هاد الوصفه هادي، يديروها يجربوها. راه وصفه سحريه ومزيانه. واللي عنده كورونا يزيد معاها الخل، خل ديال التفاح، راه دواء فعال الخوت. والسلام عليكم. والشافي هو الله، هو الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.